راهو عاجبهم بيتكوفيتش كيما شفتوا كاع. المديرية الفنية قال لك مليح يكمل والمساعدين يروحوا، قال لك حقق الاهداف اللي هو الفوز على الاردن. تحكي مجموعة من الاسئلة. اسمع، علاه نحيت المساعدين ديالو مادام هو عاجبك، علاه نحيت المساعدين تاعو، وعلاه درت هذه التصريحات، و est-ce que الفوز على الاردن هدف للمدرب كي حقه يعتبر ناجح وفق اي معايير، وزيد بزيادة وفق اي معايير فنية وعجبك. ما تقوليش حقق الاهداف، خاطر تحقق الاهداف ماشي معايير، حقق الاهداف هو عمل اداري ماشي عمل فني. واحد يقرا ال contrat حقق الهدف نجح، وشنو هي المعايير الفنية اللي خلاتك تقول عاجبني وناجح؟ هادو من الاسئلة اللي يجوا في راسك. انت بمحض ارادتك رحت جددت لهذا المدرب ودرت له contrat تاع عامين ودرت له اهداف limitées. لو كان قريت برك ال calendrier تفيق بلي الهدف اللي درته له يقدر يربح الاردن يحققه، وتلقى روحك حاصل. كيفاه اللي ورطني في المشكل هو اللي خرجني منه. ومن بعد نولوا اللجنة. علاه يا خو، علاه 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 الناس. انا 2026 مازالنا لجنة وكذا. عندك direction technique، عندك مديرية فنية normalement هي المرجع الدائم ديالك. المديرية الفنية راهي تشوف كاع الفئات تاعك، راهي تتبع les matchs، راهي تحلل les matchs، يجوها des rapports مور كل ماتش، اي عندها كاع البيانات. المديرية الفنية تاعك راهي في المعمعة، هي اللي تخدم، هاي عندها normalement des départements، هاي عندها اقسام، قسم التحليل، قسم البيانات، قسم، ومن بعد عندك مديرية فنية. علاه لجنة؟ علاه ما كي نديروا بزاف معناتها مليح كوموندوس؟ علاه؟ والمديريه الفنية est-ce que شاورناها كي درنا تجديد العقد؟ normalement هي الاولى، رايها هو الاول اللي يكون. وهذه المديرية الفنية اللي نجيب لها لجنة، علاش راني دايرها؟ واللجنة نزيد نجيب لها لجنة ونزيد نجيب لها لجنة ونجيب اللي عس اللجنة. علاه يا خو، علاه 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 انا مازلنا ماشيين بهذه العقلية؟ علاه والله العظيم علاه؟ انا 2026 الناس هم يفيقوا لهاد العفايس. علاه لجنة؟ يا رب يا رب يا رب يا رب، لا حول ولا قوة الا بالله. المهم تضاربت الاراء، قال لك المساعدين تاعو راح يروحوا وراح نجيبوا مساعدين جدد، وانا داخلين في واحد وشنو اصل المشكل؟ ما عادي normal، كمل كمل ودير تصريحات وكذا والعب لعبه. انا نطفي الفيديو باش.